فدابا الخوت ها هي نتيوه، ها هي اللهم بارك. شوف ها هي تبان لكم من هنا من هاد الحفيره. فنخرجوها نقولوا بسم الله بسم الله. سير ها هي. يو السلام عليكم الخوت، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم كاملة مزيانه. فاليوم الخوت ان شاء الله واحد الفيديو اللي spécial، هو انني كما عارفين الخوت الدراري ديال التيك توك وديال الانستغرام، فاذا كنتي انت ما مابونيش عندنا في التيك توك ولا انستغرام خصك تابونا. الصراحة كاينين شي فيديوهات زويونين يوميا. فكنت شاركت معاهم واحد الفيديو، قلت لهم راه خاصني واحد الانثى. فعييت ما نقلب الخوت، خصوصا في كازا عييت ما نقلب، لا soit فيسبوك لا soit الدراري اللي كيصيفطوا ليا باش نلقى الانثى اللي غتكون مناسبة ليا للتكير. فبعد جهودات لقيت واحد النتيوه عند واحد الصديق كيبيع الطويرات قريب ليا هنا الخوت. فغادي نوريكم ان شاء الله نتيوه اللي شريت ونوريكم المسائل كامله. خليكم معايا في هذا الفيديو وما تنساوش الخوت اننا ان شاء الله غنوصلوا 100,000 abonnés، وعقلوا ليا وتحياتي لكم اخوتي. فالخوت كما كتشوفوا هنايا هادو هما الطويرات اللي شفت عند الصديق، عنده كاع الطويرات ديال calopsitte مختلفين الانواع ديالهم، كاين اللي مدريسين وكاين اللي لا. فهذه الخوت هي النتوه اللي عجبتني انا، بانت لي زويونه ونشيطه وكتحرك. فاهم حاجة هي انك تشوف نتوه خصها تكون كتحرك، تكون نشيطه، وتشوف عاوتاني اللون اللي عجبك انت. فانا الصراحة ما عنديش واحد الاهتمام بزاف بالطفره ولا النوع، ما كيهمنيش، بغيت غير شي نتيوه زويونه للتكير عندي ونتولعوا بها ونعيشوا معاها. فهنايا الخوت صافي خديناها وقاديتها في الكريطينه اللي غنجيبوها فيها. فصافي تفاهمنا على الثمن وقادينا المسائل. فاجي دابا نوريكم نتيوه من بعد ما جبناها وغادي نوضعوها في القفيز ديالها. خليكم معايا الخوت في هذا الفيديو، ما تنساوش معكم les likes subscribe، وغنوصلوا 100,000 abonnés وانا متاكد. يلا الخوت، ها هو الخوت دابا هذا هو باولو، ما شاء الله تبارك الرحمن. فهذا هو القفيز ان شاء الله اللي داير فيه باولو على قبل ان شاء الله التزاوج. وها انتي وتبارك الله اللي شرينا ليه اللهم بارك. فدابا الخوت بعدا نوريكم القفيز، وباش حتى ان شاء الله اللي باغي تا هو يزوج الفريخات يعرف القفيز اللي غيشري والعيبات كاملين. باش نوريكم نخشيو هادي. فدابا الخوت هذا هو القفيز. بالنسبة للبراكه عندي هادي من الحجم الكبير غير ديال ال perroche من حجم كبير، قديتها حتى نحاولوا نقضيو بها. بالنسبة للحفره راه الا لاحظتوا راه كبرتها ووسعتها وراه كيدخل لها باولو. باش عرفتوا انا باغي يتزوج بدا كيسخن العش بزاف وكيصفر، فهادشي هو دليل على ان راه باغي يتزوج. اللهم بارك. ها هو السي باولو تبارك الله، شوفوا اللهم بارك. فدليل على انه باغي يتزوج، فداك الشيء علاش قررت انني نجيب ليه نتوه اللهم بارك. بالنسبة للخوت اول حاجة نديرها هي غندير هذا الفاصل، ها هو هذا العازل الحديدي، غنحاولوا نعزلوا به الفريخ ونوضعوا لهم الماكلة ديالهم هنا والماكله ديال باولو هنا والمسائل كاملة. فخليكم معنا خوت حتى الاخر. فدابا الخوت ها هي اول حاجة درتها، هي هاد البلاصة درت فيها الماكلة ها هي، وهنا درت هاد الوكالة الاقتصادية بالنسبة لباولو، وهنا بالنسبة للشرابات الخوت درت فيهم واحد الفيتامين، vitamine E درناه للفريخات وهذا وصافي. المجتمات مجتم خشبي، هنا عاوتاني مجتم خشبي، ها هو المجتم ديالهم. احسن حاجة تقدر ديرها هي تعطيهم السيبيا، ما تنساوهاش الخوت. ها هي عاوتاني حطينا لهم هنا السيبيا. فدابا بقات اخر حاجة هي نخرج النتيوه وغنحطوها ونوريكم الشكل ديالها اللهم بارك. فدابا الخوت ها هي النتيوه، ها هي اللهم بارك. شوفوا ها هي تبان لكم من هنا من هاد الحفيره. فنخرجوها ونقولوا بسم الله. ها نتوما الخوت بسم الله سير. ها هي اللهم بارك الاخوان، اللهم بارك ما شاء الله تبارك الرحمن. فانا الخوت تعمدت على انني نجيب ليه شي نتيوه قريبه اللون ديالو. ها هي هاد النتيوه تبارك الله وراه واجدة. ها نتوما اللهم بارك اش زيد. نتمناو ان شاء الله الخوت دابا يتفاهموا. فاول حاجة دابا درتها هي هاد العازل باش نخلي هاد النتيوه هنا والتكير هنا، يعطيناهم فيتامينات ديالهم. فان شاء الله الخوت الفيديوهات اللي ماجيين غنوريكم الطريقة ديالي انا كيفاش كنزوج الفراخ، الطريقة ديالي ان كل مولوع عنده الطريقة ديالو ديال التزاوج. فانا نوريكم الطريقة ديالي وغنعطيكم كذلك بعض النصائح اللي تقدر تفيدكم خصوصا في الطويرات ديال les calopsittes. يلا بانوا العشاق ديال les calopsittes. فدابا الخوت ها هي قادينا المسائل، قادينا لهم العيبات، عطيناهم الوكالة. فهادشي كما قلت لكم غير مؤقت، من بعد راه غندوزو معاهم l'étape الثانية. فيها كما شفتوا الخوت، هذه هي انتيوه تبارك الله اللي شرينا. فهنا كنكونوا وصلنا لنهاية ديال الفيديو. فاول حاجة نقدر ننصحك بها هي انك الا ما كنتيش متابعني في تيك توك فعير تابعني ومرحبا بك. عرفتي علاش؟ لان التيك توك يوميا كنلوحوا فيه فيديوهات، يوميا فيديوهات على نصائح على الفراخ، اي حاجة متعلقه بالفراخ كنلوحوها، يومياتي مع الفراخ، شي حاجة زويونه. فمرحبا بكم اخوتي العزاز ومرحبا بجميع الاخوان. وحاجه واحدة اللي بغيت نقولها لكم هي هاد الانستغرام اللي بان لكم هنا، هذا هو انستغرام ديالنا جديد. فبدلنا الانستغرام ديالنا، هذا هو انستغرام ديالنا جديد، يعني هنا فين تلقاو خوكم مولوع. فمرحبا بكم، بغيت ال support ديالكم كامل هنا اخوتي، ومرحبا بخوتي العزاز. فتبارك الله عليكم، وما تنساوش تقولوا لي في التعليق اش من نوع ديال الفراخ كتربيو باش نشوفوا واش عندنا نفس الحاجات مشتركة ولا لا. فتحياتي لكم خوتي العزاز، تبارك الله عليكم. كان معكم خوكم مولوع، الله يدير لي فيه الخير.